عليكم كيف حالك؟ وعليكم السلام بلبل. كيف حالك؟ اوه نو بلبل بلال بلبل بلال بلبل. يا I heard بلبل is a very small لا boy. لا انا اسمه بلال. تيجا هو كلام بلبل ما في مشكلة. لا بلبل از بريندا جانور. انت بلبل كمان. لا بلبل چلبل بلبل. أقول لك تحس إنك داخل حرائق. السلام عليكم. Where you from بلبل؟ انا from دبي. مهزلة مهزلة. والله كلا نعم. كيف حالك انت؟ زين ماما زين الحمد لله زين، الحمد لله ماما زين بابا زين، انت ماما زين بابا كله زين؟ كله زين الحمد لله. كله زين. رانا زين. انت السيارة زين. سيارة زين الحمد لله. باقي واحد شهر كلا صبي زواج. यार डबल टैप नहीं तेरी كلا दिया कितना كلا بلال كلام بلال كلام انت باقي واحد شهر بعدين شادي هاي صحيح؟ انو समझ नहीं आ रही ओ بعدين نعم ايش؟ क्या हुआ كلا؟ نعم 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 كيف كلام انت؟ انا كلام بلال كلام حقنا انت واحد شهر بعدين شادي. هي هي اوه والله انا شادي. انت كلام انا ما في شهادي. لا شادي والله انا شادي هذا مو انجلش ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮਹੀਨੇ ਨੂੰ ਕੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ منت زيدك بس يا اخوان. عربية جوا بعد شهر بعد انا شادي بعد شهر بعد اها بالتوفيق. جود لك جود لك. رانا شو انت شادي؟ كم تو باكستان سبي كالا شادي ليش؟ يعني هذا بنغلا رانا انا شادي ايوه سپید چیلنج زیادہ سبيد ايش؟ هذا سبيد سالن 6-4-0-0. تفضلوا الدبل. ليش الجبل كذا؟ من تكبيسك انت وهو. 1 سنة؟ اي اول في شادي خلاص في 2 بزورة. 2 بزورة. هسه شادي عرفنا شو شادي، شو بزورة طيب؟ بزورة يعني اطفال مش فيك ما تعرف شو يعني بصر؟ بزورة. بزروا. حلو نايس. مان ويلكم. اما ما تعرف شو يعني بزورة؟ خليش يسدينا. كل الناس تقولها. بزورة؟ هي ما تخيلت هو يقولها. في 2 والله. شوف يلا اثنين ان بزورة. شاء الله 50 ان شاء الله 50 بالبلبل. لا ما يبغى 50. يور بلبل حيران يقول انا فوتبول تيم بس يبغى 11 بس. قرية يبغى يسوي قرية. هاي سوي قرية هذا 11 ملعب يا ملعب. كمان 22. يبغى ملعب هذا. لا 22. 22 ਸਾਡਾ ਫੇਵਰਿਟ ਪਲੇਅਰ ਫੁੱਟਬਾਲ ਦੇ ਕੀ ਰੋਨਾਲਡੋ لا ما رونالدو محمد صالح. نو محمد صلاح رونالدو. لا محمد صالح عربي مسلم الحمد لله هو نمبر 1 نكست. نمبر 1 بولشيت جاي محمد صلاح. لا نمبر يس. لا جود بلاير. نو مان. بس انت عربي انت ما في حب محمد صالح معلوم جلس. انا فلسطيني محمد صلاح ما في حب لفلسطين. انت فلسطين؟ نعم. اوكي مو صلاح على صدام. انت بلبل We need 22 نفر ان شاء الله رونالدو and ميسي your kids. ما يبغى والله ماني لازم فاهم يتزوج ارنبه مو بني ادم. بلال ملي عشان يجيب 22. ملي آ ਬੁਲਬੁਲ لا بقى ب 93. ਤੇਰਾ ਨਾਂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਭਿਆ ਹੈ ਸਰਬੀ ਨੇ ਤੇਰਾ ਨਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸਹੀ ਦੱਸਿਆ ਬੁਲਬੁਲ يا بلبل الأسمر. حيران. بلبل الاسماء صحيح. لا انا اسم بلال والله هذا كله نفر الحين سجل بلبل. ما في مشكلة هذا كويس. لا ما في كويس بلال اسم كويس. حلو. بلبل اوكي حلو. I call you بوبو. لا جاد هاي يا رجل كاليا اخر 20 بلبل ثانية. بلبل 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 هذا نفر اسود. هذا نيم كالا هذا اقول اسود.
نو كالا الأسود كالا ما شاء الله. الاسود از نايس، اسود از نايس. انا كل من الاسود، دير بالكم بس خذوا الجوله. الجوله يا الربع. ما دارسو دارسو ماڑا دارسو. او ماي جاد. بلبل انت ما في. لا بس بموت في يلا دزو.